الشفار هما المقدميه، السرقة ما كاينه 400 درهم المقدميه. اخبار زوينة بخاليه المقدم، واخيرا المقدم دار معي المزيان وعطاني شهادة العزوبه ديالي. حنا بغينا شهادة العزوبه، المقدم قال لي انت مجوج وانا ما مجوج، علاش كتكذب يا مسخوط الوالدين؟ واخيرا السي المقدم هدا الله علينا، عطانا شهادة العزوبه، الحمد لله والشكر لله. انا خويا قلت ليه اي ورقة تاخذها في المغرب عند مقدميه ولا عند اي ورقة خديتيها قراها، حيت انا عارفهم ديما تيديروا الغلط كيغلطوا. قال لي لا صافي ما تخممش اصاحبي، ويلي حنايا قال له كنقرا الاوراق وكلشي، قلت ليه صافي. صوبنا شات العزوبه، ملي كتصايبها وكتصايب شي وراق اخرين ديك النسخة كاملة وتخربيق، خصك دير من الرباط تكيليزي ودير من الخارجية وداك الشيء والخسران الفلوس وسيروجي والتسنيه والوقت الترانات، خصك تمشي مع 5 الصباح. الدور ترجع للمقدم. والله ما نكذب عليك محق الله خويا، دار الروينه دي كاملة وانا نقول ليه الله يحفظك صور لي شي ورقات هذوك اللي صايبتي صورهم لي نشوفهم، بغيت نشوف دوك الوراق اكثر. كتبت العزوبه صيفط ليا ويصور لي دوك الوراق، بقيت كنقرا، وصلت شهادة العزوبه بقيت كنقرا فيها لقيتها غالطه. والله ما نكذب عليكم وحق الله، هاد المقدميه هادو والله الا كيديروها بالعاني، والله حتى كيديروها بالعاني مسخيتين الوالدين. غالط لي في la date naissance، عيد ميلاد شنو كيسميوه، تاريخ الازدياد، غالط ليا فيه دار لي رقم اخر، وهاد الغلطة والله ما ترد ليه البال. قلب ديك بات لي مغلوطة في البلاصة. واحد خويا في التليفون كان ناعس، عيط لي في التليفون قلت ليه فين بخير، قال الله حفظك راني متكي. قلت ليه راه كاين واحد المشكل في واحد الورقة. قال لي شنو؟ قلت ليه شات العزوبه راه غلط في التاريخ الازدياد. قال لي ويلي شوف الله ينعس الدوال ديال بوك. الناس كيشوفوا فيا واش الدوال كيف حيوت الحرام ويقلبوا لي والله حتى غالطه بالله ما شفتيهاش. قال لي ما رديتش ليها البال، وهذه ما طردش ليها البال حيت جات في الفوق بحال القنيت ما بيناش، ماشي بحال شي سميه غير 1900 طنطن غلط ليا في مود الحرام بالعين. هما كيديروا بالعين باش تعاود ترجع عنده ولا تدبر عليه ولا شي حاجة. قال لي انت راه فيلم اصاحبي هاد المقدميه والله الا فيلم. قال لي دابا انا غنمشي لعندهم، انا عارفهم. قلت لي شوف ملي تمشي عندك يقول لك راه ندير لك blanco، صحاب راه شرف التحضير. قلت لي عندك يشدو يدير لها blanco يقول لك هاك ما ديرش لها blanco، هاد الورقة ديال جاية لبرا ديال الشريف انا ماشي blanco. مشى عندو للمقاطعه دن قال لي القضية راك غالطين الشريف هاد اللعيبة هادي، هو راه عارف راسو غالط فيها، هو دار القالب خاصو يسخسخو بنادم فهمتيني كيبغيو صريبه. هذاك الشيء اللي كتقول لي دارو شدها دار فيها blanco وصححها وعطاها لي، قال لي هاك راه دايزه. انا قلت ليه شوف ما تاخذش بال blanco، قلت ليه عاود يصب لك تشوف، ما بغاش يصب وحده جديدة، دار لها blanco وعطاها لي. اش من blanco؟ سخوط الوالدين هذا. دار لها blanco وعطاها لي، قال لي انا قلت اخويا هذا، قلت ليه شوف عطية وحده جديدة يعاود يكتبها، ما بقاش يشد ستيلو وعاود عاوتاني عمر واحدة اخرى، ما بغاش بزز، وسير عاوتاني جيب ليه الشهود. بغيتي وحده جديدة وسير جيب لي عاوتاني العشرين ولا الدرب اللي يشهدوا لي العز. الله يحفظكم، شكرا، الله يرحم لكم الوالدين، توفيق الدراري، الله يرحم لكم الوالدين. وسير عاوتاني جيب لي الشهود وجيب لي روينه كحلة وعاود شهد. اخو حتى ديك الورقة ما يعرفوا خويا تيكتبوا. اي واحد يبغي يصايب شي ورقة في المغرب التليفون كيصوني، سمحوا لي، اي واحد بغى يصيب شي ورقة في المغرب اي ورقة شدها قراها، راه كيغلطوا بالعاني باش تعاود ترجع وسير وجي. اي ورقة قرا مزيان، ياك ما غالطه ما غالطاش غنشديها انت خاسر رزقك. كاين شي وحدين الله يستر كيكونوا خدامين des postes كسول، مريح في poste كسول. بحال انا كنت باغي نصايب شحال هادي في المغرب، باغي نصايب غير la carte nationale، مشيت دفعت ليها باغي نصايبها، جيب تصاور، جيب هادي جيب هادي جيب هادي، وطلعت عندهم فوق سير بصام دير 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 دير. قلت لهم اخويا راه دير لي فيها musicien موسيقى الله يحفظك la carte nationale دير فيها موسيقي، واخا ما كتبانش في la carte ولكن ملي كدوز في الانترنت في ال PC كتبان المهنة ديالك. واش عندك شي وثيقة؟ هي عندي الوثيقة ديال الموسيقى. OK صافي دن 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 دن. دار خلصت فلوس وكل شيء ومشيت بحال هادشي واحد السيمانة بما خرجت la carte وجيت لعندهم، وكنت حاس غادي يكونوا غالطين. مشيت لعندهم عاوتاني، فاش خرجوا لي la carte عطاوها ليا مزيانه. طلبت واحد خونا، قلت له الله يحفظك ضربها في ال PC، شوف المهنة الله يحفظك وهذه وهذه. دخل الانترنت طن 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 وشاف لي المهنه، دير لي فيها نجار. يلا مع من غدوي المهنه، دير لي فيها نجار. قلت له اخويا ماشي نجار، انا عطيتي فيها موسيقي وهذه ما هذه. قلت له ضروري خص تبدلوا ليا. وهبطت عند واحد ال commissaire لتحت، هما اللي هبطوني عنده. درويش بقى كيضحك معايا، فين اخويا دن دن هذه ما هذه. قلت له راه غالطين ليا. وهي اللي بقى يعيط في التليفون حتى هو ويقول لي شنو غدير، وسير جيب تصاور جديد وفلوس اخرين. وليت انا مقاول، غادي نجيب تصاور اخرين وجيب تصاور اخرين. صحافتهم غادي يعاودوا لي فابور، صدقت معاود كلشي à zéro. مشيت طاكسي حمر عاوتاني، جبت الروينه كحلة كاملة وجيت لعندهم. عندك ال commissaire اللي كاين لتحت هو عيط في التليفون عند خونا الفوق، هبط عنده وبيها تلا تلا في هذا السيد هذا، صوب لي صوب لي صوب لي. طلعوني عنده البيرو الفوق، انا ويا داك خونا الفوق. عاود عمر لي عاوتاني طا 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 طا. بغى يكتب، قال لي شنو باغي دير في المهنه؟ قلت ليه musicien، موسيقي. بقى كيخربق في ال clavier، ما عرفتش يكتبها بالفرنسي ولا شتا. شاد داك ال poste مريح، كتلقى واحد بوكي يطير في اللغات وكيبيع الخبز كارم ولا شي حارق ولا كاينين شي وحدين شادين شي poste بالفلوس، الله يستر، ما يعرفوش يكتبوا، ما عرفش يكتبها. وصدقت انا بارك حداه في البيرو، دور لي ال PC وهذاك بارك حداه وانا نكتبها ليه. انا كتبتها ليه، ملي شاف مكتوب في ال PC وجبد ورقة وستيلو، بقى كينقل منها وتيكتبها وخزنها في واحد الورقة ودار ليها الرق. بقيت نقول فرا شوف هذا الكاسول هذا ما عرفتش يكتب. صافي مشيت بحالات، دزت عاوتاني شي سيمانه رجعت عندهم، قال لي مازال باقي. دزت عندهم مع شي 5 ايام رجعت عندهم، عاد عطوني la carte وشافوا في ال PC. قلت لهم وريني في ال PC كيما باقيين غالطين. عاد بانت لي الموسيقى تبدلات بزاف، خديت la carte اللي من الله يولي عاونات. كيغلطوا بزاف اصاحبي، كاينين جوج الله يسر خدام شي poste ماشي ديالو، ما مريح تما مصدع بنادم. راني كندير كان ما يعرف حتى اللغه، ما يعرفش يكتب، وتجيب واحد في التحضير يكتب احسن منه، كيكتب بحال شي سحار. وما علينا، سخسختنا المقدم على شهادة العزوبه. يا كتعطى فابور بلا ريال، غير كاين شي مقدمين كيديروا لك عصا في الرويده، فهمتيني؟ كيبغيوش يعطيوك، خاصهم يمرضوك. انا ملي كنت في المغرب تما كنمشي شي مقاطعه بغي نصيبها نسخه كاملة ولا شي حاجة ولا ديك عقد جديد، خصني نضارب مع القياد ديال تما. كتدخل كيقول لك تسنى بلاتي وسير وجيب ورقة صاحبي نتايا. المهم علينا، المقدم دابا دار مزيان، واخا غلط لينا بالعاني وعاودنا صاوب لينا عاوتاني، عاود صاوب مقدم وحده جديدة بزز منه، عاود صايب وحده جديدة صاوبها لخويا وقلت لي صورها لي، بقيت قريت تما كاملة صحيحه. عاد مشى يوجد دوك الوراق كاملين عاوتاني، وسير عاوتاني للرباط، وسير عاوتاني شد ال rendez، حتى ال rendez-vous تما ولا بالفلوس اصاحبي. قنصلي ديال المغرب تما في الرباط ولا بالفلوس، ما بقيت فاهم حتى شي حاجة. انا بغيت تدخل القنصلي ديال الرباط هذاك الشيء، بغيت تشد rendez-vous كتشدو من ال PC، دابا بغيت تشد غير rendez-vous خصك بالفلوس، تعطي الفلوس. بغيت تشد rendez-vous قالوا لي سير عند مول المكتبه، كتدخل ال site باش تشد rendez-vous، rendez-vous ما كاينش، يقول لك سير عند مول المكتبة راه كيبيع الكارو هذاك عطية فلوس هو غيشد لك ال rendez-vous. ما عرفتش كيفاش داروا، فهمتي؟ انا هادشي ولا عجيب يا صاحبي. صافي هذيك صوبنا اللعيبات الخارجيه، الرباط محكمة راه يصوب لنا دوك الوريقات ونشوفوا واش غنتزوجوا ولا لا. ولا بغاو يزوجونا هنا راه هضرت مع شي ناس قال لك اسي واخا يصيفط لك هاد الوراق ديال الزواج ما غيجوجوكش. الالمان اصعب بلاد، بغيتي تصيفط الوراق هاد البلاد هادي صعيبة. هما راه يجوجوني ولكن كاين واحد ال problème وكاين واحد العكس وكاين واحد الكافرة بالله، الله ياخذ فيها الحق في هذا النهار هذا. دابا نعاود لكم على l'histoire ان شاء الله، وقفات لينا حياتنا، الله ياخذ فيها الحق في هذا النهار هذا، هي سببنا في هذه المشاكل كاملة. غتجي واحد الوقيته غنعاود لكم شي حوايج صدمة، حق الله حتى صدمة والله ما نسمحش ليها، دمراتنا هكاك ومرضاتنا في حياتنا ووقفات لنا كلشي، الله يستر. دابا نعاود لكم ان شاء الله عليها. القوانين في الالمان هنايا قضية صعيبة، باش تتزوج هنا قالوا لك السي اللي بغى يتزوج كيقول لك سير للمغرب، ونشوفوا كيفاش غنديروا هذا الحرير هذا فيلم. باش تتزوج هنا في الالمان يقول لك سير للمغرب، سير جيب فيزا ديال الزواج باش تتزوج. ما بقيتش باغي نتزوج عباد الله، صافي عفي عليا الله. انا كاع ملي نقدم عكسني مشات العزوبه، حتى الالمان عكسوا لنا في الزواج، غيتعكسوا في كلشي. الله يستر، اخليوه على الله وصافي. المهم هذا ما كاين. البركة شحال زوينة هنا، طبيعة، النافوره حدايا صغيرة، سبحان الله المخارج من تحت الارض والبحر. وهذا ما كاين، وشكرا جزيلا على المشاهدة. لا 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 ياك نقدمك نضربوك نطحبوك. قدم هز علينا السروال ديال الكابا ديالك ديال القطيف، وهز علينا شلاغمك، وهز علينا الحظيه ديالك، وتقعد ولا غادي نضربك بهاد البيضة ديال الراس. تقعد علينا.